أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الثالثة عشرة العطلة الدرس الثالث والأربعون بعد المئة التدريب الخامس اقرأ الكلمات والنص Read the words and the text ثم اكتب الكلمات في الفراغات Then write the words in the blanks انتهى العام What is the sorry? What is the one kalimat? One nas. One nas is like a text collection of the kalimat text. text Okay. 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 Jazakallah. Read this Okay. Uh, انتهي العام الدراسي وقربت العطلة وهذه هي الوحدة السادسة عشرة من كتاب العربية بين يدك. الكتاب الأول درست كثيرا في هذا الكتاب وأستطيع الآن بحم بحمد الله أن أتكلم وأقرأ اللغة العربية. بعد الكتاب الأول سأدرس الكتاب الثاني والكتاب الثلاثة والكتاب الرابع كتاب إن شاء الثالث رابعة. which one؟ والكتاب الثالث والكتاب الثالث والكتاب الرابع إن شاء الله. أنا أحب لغة العربية. اثنين، عطلة الصيف هذا العام. عطلة الصيف هذا العام طويل طويلة جدا، طويلة جدا، ثلاثة شهرا أشهر ثلاثة أشهر. ماذا أفعل في هذه العطلة؟ سأسافر إن شاء الله إلى القاهرة بمصر وسأدرس اللغة العربية هناك. ثلاثة، ذهب صديقي إلى هناك في الصيف الماضي وقضى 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 عطلة وقتا وقضى وقضى وقدا وقضى مواقدة. wait a second وقدا عطلة جميلة في مصر يا وقضى عطلة جميلة في مصر. آه، سافر إلى مصر بالطيارة وصل إلى القاهرة في في الصباح وزار بعض المتاحف وفي اليوم الثاني بدأ دراسة لغة العربية في قسم اللغة العربية وقابل طلابا من فرنسا وروسيا وقضى عطلة جميلة ومفيدة. Next, read this question. Okay. Is somebody else or I You, will read you it? are the only one Okay. in the class. اوكي اوكي. كم شهرا عطلة الصيف؟ ثلاثة
أشهر. ثلاثة أشهر. 3 أشهر. آم، إلى أين سيسافر في عطلة؟ إلى مصر. أوكي. متى سافر لماذا؟ صديق لماذا سيسافر إلى هناك؟ لتدريس اللغة العربية. لتدريس اللغة العربية. أوكي. كيف سافر إلى هنا؟ متى which one؟ سافر ده متى سافر صديقي إلى مصر؟ سافر صديقي إلى القاهرة. نو نو متى when when؟ أوكي. when بعد أشهرين. نو بعد في الصيف بعد الشهر. الماضي. في إلى الصيف هناك الماضي. في صيف ماضي. في صيف الماضي. أوكي. في صيف الماضي. مم. كيف سافر إلى هناك؟ سافر بالطيار أم بالطائرة؟ آه ما أوكي. كيف سافر إلى هناك؟ بالطائرة. أوه. ما جنسية الطلاب الذين قابلهم؟ قابل روسيا and what was the other؟ آه. طلاب فرنسا. فرنسا وروسيا. هم فرنسيون وروسيون. فرنسيون وروسيون. Now make the word using these three letters. الترتيب بين الحروف Just لتصبح join them كلمات. and they will become a أوكي. word. أهلا. Al. Next. أهلا. أهل. آه، رخيص. جبال. رخيص. Oh, the second one. رخيص. Yeah, رخيص. the third one. Oh, نخ- آه، رخيص. رخيص. يخيس. Yes. Which one؟ Number two, رخيص. رخيص. Cheap. Number two. رخيص. رخيص. Yeah. Number third. Uh, جبال. Number fourth. عاصمة. Fifth. ع- عطلة. بلد. بلدي. أع أعصدنا. Uh, what is this? The first one. Uh, عصد. I assist. I help. Okay. عين is the first. The first letter is Hamza. Oh. أعصد. أساعد. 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 أوكي. أساعد. اثنين. مزرعة. مزرعة. ثلاثة. صيف. أربعة. أس أس زت لا. أ- أز أ- أ- أس زت أ- أز دسوتو. لا. أستاذ. أستاذ.
Yes. أستاذ أوكي. أستاذ. مم، فحط مفح مف متحف متحف متحف. متحف. What is متحف? Museum. Museum. Yeah. متحف museum. شخص. Write the words under the pictures. اكتب كلماته تحت الصور. اوكي. اكتب كلماته تحت الصور. like الجبال. This is not Jibal. هذه. مزرعة. this is ها. oh this one. مزرعة. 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 the second صور. which is the which second صور. this one. this one. the second صور is مطار. فقراء. Poor people. مزرعة. فقراء. جبال متاحفة. متاحف. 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 the third one. The third one. This is like oh the fourth one. The fourth one جبال. The fifth one is like بحر. نهر. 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 Okay. نهر. This one should be like a بحر. بحر. Correct. Okay, this one Modi, is what is the difference between Nahar and Bahar? Nahar is river. Bahar is sea. Maktaba. Maktaba. And the last one is فقراء. طلاب. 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 Okay, طلاب. سل بين كل كلمتين لتسمية تعبيرا. Join each pair of words so that they become a phrase. What is the word for first one? Anybody? عيد الفطر. Eid al-Fitr. Okay. زكاة الفطر. صلاة العيد. عطلة الشديد جوال. عطلة الرابع. نعم. Okay. عطلة الربيع. ربيع. فريق. فريق. جوالة. فريق الجوالة. تناول الدواء. صداع شديد. رتب الكلمات. Arrange the words لتصبح جملة so that they become a sentence. Anybody? What is the sentence? غروب وأصدقاء. أهل النزور والأصدقاء. نزور أهلا والأصدقاء. Correct. rearrange. Okay. غال بالجو السفر. السفر غال بالجو. Wrong. No. غال السفر. السفر بالجو غال. اوكي السفر بالجو غال. يوم السبت. نسافر يوم السبت. Correct.
صح معلم. صحيح. نسافر ستسافر يوم السبت. يوم السبت. والوالد يساعد في المزرعة. أساعد والدي يساعد في مزرعتي في أساعد المزرعة. والدي في المزرعة. في المزرعة. أوكي. أقتل العطلة في الأقصى دي. العطلة الأقضي في مكة. مم. نو أقضي العطلة في مكة. أقضي العطلة في مكة. في مكة. نسافر إلى مصر بالجو. correct. السفر بالبحر كثير رخيص. correct. رخيص. أوكي. موافق فكرة سعيدة طيبة. طيبة. أدرس في الكلية الطب. نو أدرس مدرستي. أدرس في كلية الطب correct. طبي correct. أوكي. نعتمر ونصلي في المسجد الحرام. نصلي. Next time inshallah we'll start this page. See you all next time inshallah. Yes. مع جزاك السلامة. الله خير. جزاك الله. السلام عليكم.